السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هانتوما يا البنات، بغيت نشارك معكم هاد الجلابه بعد ما كملتها. المهم باقي ما كملتهاش كاملة، كملت ليها نصف طوق. هي كتجي على هاد الشكل، كتجي رائعة ومازال ما تصلحات، ما باقي ما درتش ليها الطرس ديال الجنب، وباقي ما درتش ليها الطرس في القب وفي الكميمات. المهم بغيت نشارك معكم ها نص طوق هكايا كيفاش كتجي. كيجي موديل زوين وبسيط. هانتوما ها هي نصف طوق كيفاش درت ليه ديك الفتحة ديال نصف طوق. وصلت هنايا خدمت الخدمة ديالي حتى طلعتها حتى لهنايا، وخليت هنايا 7 سنتيم، وقلبت الجلابه، قلبتها اللور وقسمت هنايا، جاتني هنايا 14 وهنا 14. صافي قسمته على النص، خليت غرزه وحده خليتها في الوسط هانتوما. صافي وخدمت هنايا، طلعته هنايا. بالنسبة لهنايا ما درتش العقيق حيت المسافة صغيرة هانتوما. وصافي وطلعت حتى وصلت للعدد اللي بغيت، وبديت كنقص في الغراز. هانتوما كما كتلاحظوا كنقص هنايا في الغراز باش يجيني القب مقاد. هانتوما تجيني الهبطه ديال القب مقاده مع الخدمة. ما خدمتش الخدمة النيشان حتى لهنا عاد نجيب القب، كيجي شوية ديال الاعوجاج هنايا. دابا نوريها لكم ان شاء الله في شي تطبيق، حيت هذا خدمته بالزربه داكشي علاش ما صورتوش. المهم من الاحسن تخدموا واحد المسافة تيبقى لكم مثلا ملي توصلوا داكشي اللي خدمتوه يبقى لكم قد هنا قد هنا. صافي وتبداو تنقصوا في الغراز حتى غتكملوا حتى للراس ديال القب، وتهبطوا بغرزه وحده مع الثوب والخدمة. نتمنى تفهموا هذا الفيديو وتعجبكم هاد الجلابه. وخطوات لكم فيها المراحل ومع ذلك ما كملتش، يعني جاو الفيديوهات ديالها طوال. وكاينين الفيديوهات ديالها في القناة بالنسبة اللي بغات ديرها. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وشكرا على المتابعة. نتلاقاو ان شاء الله في شي موديل واحد اخر، وشكرا لكم على الصبر وعلى المتابعة. مع السلامة.